شكرا لأخي الكريم الكبير الزميل الحبيب الأستاذ الرحمن الرئيسي اللغة الإنجليزية في دار العلوم فيض المحمدي. إخوتي وأحبائي ويا أعمال الأمة المحمدية، أنتم ملح هذه الأمة، ملح. نعم، لا تستطيعون أن تتذوقوا أي طعام بدون الملح. الطعام بدون الملح ليس له أهمية. نعم، هل أنتم تستطيعون أن تأكلوا الطعام بدون الملح؟ كل إنسان محتاج في أمس حاجة إلى الملح في طعامه. نعم، فأنتم ملح هذه الأمة المحمدية، بل أقول أنتم ملح لهذا العالم كله. الله سبحانه وتعالى اصطفاكم. نعم، ما أتيتم من أنفسكم، ما خرجتم لهذا الكون بأنفسكم، والله ما خرجتم، بل الله سبحانه وتعالى أخرجكم. ما أتيتم، بل الله سبحانه وتعالى بعثكم. فأنتم من المبعوثين، فأنتم من المصطفين. هذا هو اللفظ وهذا هو الفعل الذي استعمل الله سبحانه وتعالى للأنبياء. الله سبحانه وتعالى استعمل لفظ الاصطفاء للأنبياء، اصطفى نوحا، اصطفى آدم. فاللفظ الذي انتخب واختار للأنبياء الله سبحانه وتعالى اختار لكم أيها الطلاب أيها الإخوان. فمستقبل هذه الأمة المسلمة معقود بناصيتكم. إن نمتم نامت هذه الأمة، إن أسرعتم أسرعت هذه الأمة، إن بادرتم بادرت هذه الأمة، وإن استولى عليكم اليأس والقنوط استولى على هذه الأمة اليأس والقنوط. وأنتم آمال هذه الأمة، آمال هذه الأمة، آمال كل فرد، آمال كل ساكن لهذه الأمة. نعم، أنتم آمال محمد صلى الله عليه وسلم. الله سبحانه وتعالى اختار نبيه صلى الله عليه وسلم، وقد جعلت هذه الأمة المسلمة متصلة بعثته ببعثة النبي صلى الله عليه وسلم. لذلك جعل الله سبحانه وتعالى هذه الأمة أمة مقرونة. نعم، هذه الأمة أمة مقرونة ببعثة النبي صلى الله عليه وسلم، بالمسؤولية التي جاء النبي صلى الله عليه وسلم من عنده. نعم، فأنتم مسؤولون عن كل مسؤولية، وقد فوضت وألقيت على كواهلكم مسؤولية هامة مهمة. نعم، ووظيفة هامة. فأيها الطلاب، هذا من الفرح والسرور. الله سبحانه وتعالى اصطفانا واصطفاكم، واختارنا واختاركم لهذه اللغة العربية. والله أنتم مبروكون، أنتم مبروكون، أنتم مقبولون، أنتم من الذين وهبهم الله سبحانه وتعالى من الفرص القيمة في زمن النبي صلى الله عليه وسلم. ففي هذا الزمان أنتم تسعون لتعلم هذه اللغة العربية، أنتم تسعون لتحلية أنفسكم بحلية اللغة العربية. فأنتم مبروكون، أنتم مستجابون، أنتم من المقبولين، أنتم محبوبون لدى الله سبحانه وتعالى. فعليكم أن تبسطوا أمام الله وقولوا لله وقولوا لرب يا ربنا بأي لسان أشكرك، بأي جملة أشكرك. فيا أيها الطلاب، فلا تصفوا أنفسكم بمركب النقص. لا تقنطوا ولا تيأسوا ولا تستهزئوا أنفسكم ولا تسخروا من أنفسكم بالنسبة إلى الذين يتعلمون باللغة الإنجليزية. ربما أرى وأشاهد كثيرا من الطلاب الذين يتكلمون بلغة عربية، ولكنما حينما يواجهون الطلاب ويلتقون الطلاب الذين يتعلمون اللغة الإنجليزية فإنهم يأسون أمامهم، وإنهم يظنون ليس مكانهم مرموقا،
من يظنون؟ طلاب المدارس العربية الذين يرتجلون في لغة عربية، وإنهم يظنون أنهم ليسوا أكبر منهم. بل أقول لكم أيها الطلاب قسم بخدا في لغة أردية، والله أنتم أكبر من طلاب المدارس العصرية الذين يتكلمون باللغة العربية أردية، بلغة إنجليزية، بلغة هندية، ولكنكم أفضل منهم لأنكم تتكلمون باللغة العربية. فهذا من الفضل الله سبحانه وتعالى علينا وعليكم، أنه منحنا ومنحكم هذه الفرصة، ووهبنا ووهبكم هذه الفرصة القيمة المتاحة الذهبية. نعم، فعلينا وعليكم أن نستغل هذه الفرصة ونستعملها لإنماء قدراتنا المكنونة. نعم، أنتم الله سبحانه وتعالى ملأكم بقدرات وصلاحيات ومواهب كثيرة، وعلينا أن نظهرها، وعلينا أن نعبر عما في أنفسنا. نعم، في لغة عربية إن شاء الله، لأننا طلاب اللغة العربية. فشكرا لكم ولأخي الكريم ذل الرحمن، جزاكم الله أحسن الجزاء. إن شاء الله الأسبوع الآتي إن شاء الله سنعطيك عنوانا بعد هذا اليوم إن شاء الله. السلام عليكم. اللغة الإنجليزية في دار العلوم فيض محمدي. إخوتي وأحبائي ويا آمال الأمة المحمدية، أنتم ملح هذه الأمة، ملح. نعم، لا تستطيعون أن تتذوقوا أي طعام بدون الملح. الطعام بدون الملح ليس له أهمية. نعم، هل أنتم تستطيعون أن تأكلوا الطعام بدون الملح؟ كل إنسان محتاج في أمس حاجة إلى الملح في طعامه. نعم، فأنتم ملح هذه الأمة المحمدية، بل أقول أنتم ملح لهذا العالم كله. الله سبحانه وتعالى اصطفاكم. نعم، ما أتيتم من أنفسكم، ما خرجتم لهذا الكون بأنفسكم، والله ما خرجتم، بل الله سبحانه وتعالى أخرجكم. ما أتيتم، بل الله سبحانه وتعالى بعثكم. فأنتم من المبعوثين، فأنتم من المصطفين. هذا هو اللفظ وهذا هو الفعل الذي استعمل الله سبحانه وتعالى للأنبياء. الله سبحانه وتعالى استعمل لفظ الاصطفاء للأنبياء، اصطفى نوحا، اصطفى آدم. فاللفظ الذي انتخب واختار للأنبياء الله سبحانه وتعالى اختار لكم أيها الطلاب أيها الإخوان. فمستقبل هذه الأمة المسلمة معقود بناصيتكم. إن نمتم نامت هذه الأمة، إن أسرعتم أسرعت هذه الأمة، إن بادرتم بادرت هذه الأمة، وإن استولى عليكم اليأس والقنوط استولى على هذه الأمة اليأس والقنوط. وأنتم آمال هذه الأمة، آمال هذه الأمة، آمال كل فرد، آمال كل ساكن لهذه الأمة. نعم، أنتم آمال محمد صلى الله عليه وسلم. الله سبحانه وتعالى اختار نبيه صلى الله عليه وسلم، وقد جعلت هذه الأمة المسلمة متصلة بعثته ببعثة النبي صلى الله عليه وسلم. لذلك جعل الله سبحانه وتعالى هذه الأمة أمة مقرونة. نعم، هذه الأمة أمة مقرونة ببعثة النبي صلى الله عليه وسلم، بالمسؤولية التي جاء النبي صلى الله عليه وسلم من عنده. نعم، فأنتم مسؤولون عن كل مسؤولية، وقد فوضت وألقيت على كواهلكم مسؤولية هامة مهمة. نعم، ووظيفة هامة. فأيها الطلاب، هذا من الفرح والسرور. الله سبحانه وتعالى اصطفانا واصطفاكم، واختارنا واختاركم لهذه اللغة العربية. والله أنتم مبروكون، أنتم مبروكون، أنتم مقبولون، أنتم من الذين وهبهم الله سبحانه وتعالى من الفرص القيمة
في زمن النبي صلى الله عليه وسلم. ففي هذا الزمان أنتم تسعون لتعلم هذه اللغة العربية، أنتم تسعون لتحلية أنفسكم بحلية اللغة العربية، فأنتم مبروكون، أنتم مستجابون، أنتم من المقبولين، أنتم محبوبون لدى الله سبحانه وتعالى. فعليكم أن تبسطوا أمام الله وقولوا لله وقولوا لرب: يا ربنا بأي لسان أشكرك، بأي جملة أشكرك. فيا أيها الطلاب، فلا تصفوا أنفسكم بمركب النقص، لا تقنطوا ولا تيأسوا ولا تستهزئوا أنفسكم ولا تسخروا من أنفسكم بالنسبة إلى الذين يتعلمون باللغة الإنجليزية. ربما أرى وأشاهد كثيرا من الطلاب الذين يتكلمون بلغة عربية، ولكنما حينما يواجهون الطلاب ويلتقون الطلاب الذين يتعلمون اللغة الإنجليزية فإنهم يأسون أمامهم، وإنهم يظنون ليس مكانهم مرموقا. من يظنون؟ طلاب المدارس العربية الذين يرتجلون في لغة عربية، وإنهم يظنون أنهم ليسوا أكبر منهم. بل أقول لكم أيها الطلاب قسم بخدا في لغة الأردية، والله أنتم أكبر من طلاب للمدارس العصرية الذين يتكلمون باللغة العربية أردية، بلغة إنجليزية، بلغة هندية، ولكنكم أفضل منهم لأنكم تتكلمون باللغة العربية. فهذا من الفضل الله سبحانه وتعالى علينا وعليكم، أنه منحنا ومنحكم هذه الفرصة، ووهبنا ووهبكم هذه الفرصة القيمة المتاحة الذهبية. نعم، فعلينا وعليكم أن نستغل هذه الفرصة ونستعملها لإنماء قدراتنا المكنونة. نعم، أنتم الله سبحانه وتعالى ملأكم بقدرات وصلاحيات ومواهب كثيرة، وعلينا أن نظهرها، وعلينا أن نعبر عما في أنفسنا. نعم، في لغة عربية إن شاء الله، لأننا طلاب اللغة العربية. فشكرا لكم ولأخي الكريم ذل الرحمن، جزاكم الله أحسن الجزاء. إن شاء الله للفقرات إن شاء الله سنعطيك عنوانا بعد هذا اليوم إن شاء الله. السلام عليكم.